واش يا خو، واش درت فيها السلعة هذه؟ والله غير والو يا خو، جيت طالي ارفد saisie نروح نتعب كل يوم. يا خو ربي كبير، ما تفقدش l'espoir. واش حدير، الحمد لله يا خو، mais شحال قعدوا هكذا؟ ربي يحلها. السلام عليكم. السلام، واش؟ واش راك؟ ça va tranquille؟ إيه، هذه غريبة. ايه، ما كنتش كاع، انا كنت في البلاد، ديت العجوز. ما راح شغل الهلال يا خو، ما تبانش كاع. ايه، راك تعرف يا خو، يا خو انا هابط نسطاوي جو. نوستالي وسيزي ونعاود. دروس من بعد. السلام عليكم، ايمن العزيز. اوه يا شيخ، يا دقيقة. اخويا. السلام، لاباس؟ شرف. الحمد لله يا خو، سقسيك. ها. ما رجعت لنا الخبر على سيدي، ما والو، يدفعنا ولا شنو؟ انت نهار دفعت ما حطيتش numéro يا اخي، حطيت numéro تاع رحيم معاك، قلنا لك نعيطوا لك مع رحيم، عيطوا لك مع رحيم، انت ما جيتش. جيت فكرتني يا رحم بابا، هاك عطي له ال badge تاعو، قول ماشي ساكن يجي الخدمة يا اخي. ال badge تاعو هو كي عيطنا له جا، انت قلت له ما نخدمش انا ب 3 ملايين في راسك يا اخي، ندير لك انا. معليش. انا عيطت لك خويا. بارك الله فيك. انت ما الله جيتش. يحفظك. يرحم باباك، عطية له. c'est bon. وماشي يجي العشية. واصل واصل. هو يخدم بلا badge. معليش. اتهلا خويا. هو مرة قاعد فيك انا قاعد. ايه الروس. bien. واش الهاج، البلاد هي مليحة؟ نعم. واش ما naviguيت بالك ولا في البلاد؟ كنت ربي سمعت. وين دراهم صاحبي؟ خسارة عليك. والله رجاو صحاب البلاد يا خو، قالوا لك هاك نسيت ال badge ديالك، اختار جاي مزيد تنساه في البلاد. فهمني دقيقة يرحم بابا، كي صونا لك تليفون جيت لك، قلت لك انا ما نخدمش هكذا. شوف دوك صاحبي، تظل تزيقيني، ما تفهمنيش غلط، حستني في خدمة ما تفهمنيش غلط، دير لي عفايس ما تفهمنيش غلط. وقتاش نفهمك صاحبي؟ صبر نفهمك يا اخي. واش فاهمني؟ وقتاش نتايا كي العشرة باب في الباب، ملي كنا بزو حنا كيف كيف، خفت تخلصني بجيبك صاحبي. انا نقول لك كلمة ديرها هنا في راسك، اي من هذا محيه بالقوم. ربي اللي يرزقك يا اخي، اصبر نفهمك اخو، ما تعملوش. نقول لك امسح صاحبي، انا فاهم، امسحني بالماء والصابون. تهلا في روحك يا الخاينة.